شوفي، غادي نهضر معاك باللهجة تاع الغرب باه ما يعرفونيش، ça y est. 42 ans. واه. شوفي، انا عندي 24 ans، صح؟ يا الصيف اللي فاتت صرالي مشاكل مع راجلي. عندي ولد معاه، صرالي مشاكل وكاع. غادي نقول لك حاجه، على بالي حتعايريني عليها. يا انا رحت لدارنا، غضبت. هاي مدام، غير بشويه. واه. ما تسبقيناش الاحداث. صارلك مشاكل مع راجلك وعندك ولد معاه، خبريني المشاكل اللي صراو، ما تروحيش directement رحت لدارنا. مشاكل اللي صراو، انا كنت ساكنة مع ناس داري، ويا هو تبدل عليا واحد. شوفي، احنا عندنا 3 ans مزوجين، وهو تبدل عليا واحد 2 mois هكذا، remarquيتو بلي مبدل. كي شغل هو كان كي نوض الصباح نقول له زعما ندير لك قهوة ولا، يقول لي لا رقدي، ديري ليش قهوه، زعما ريحي روحك وكاع. ايا هادوك 2 mois ولا يتسبب، يقول لي زعما ماكيش معايا غاية في الفراش وكاع، ولا يقول لي نوضي ديري لي قهوة الصباح، انا ما هي لا يدير لي في القهوه، انت ماكيش ديري لي حوايجو. انا زعما انسانه اللي نقية ونغسل له حوايجو وكاع كل حاجه. هي هو في هذوك 2 mois ولا يقول لي ماكيش تغسلي لي حوايجي، ولا يدخل زعما ما يقيمنيش، يدخل يقول لي زعما انني قاعده، هو يهضر مع ماما يقول لها ما كاش عشاء، ما كاش فطور، فهمتي؟ زعما ما يحسبنيش كاع. اي انا تقلقت، رحت لدارنا. دارنا داروا لي la pression، داروا لي شغل زيروني، داروا لي مشاكل وكاع. شغل قالوا لي راجلك ناس ملاح، وهو صح قبل هادوك 2 mois كان هايل. قالوا لي، ما امنونيش باللي هو ويعامل فيا هكاك، قعدوا يقولوا لي راجلك ناس ملاح وقاعدتك ما كاش منها هذه العفسه. ايام انا قبل ما نتزوج كنت شوية زعما قبيحه. ايام ماما تعرفني، parce que ماما كانت صاحبتي زعما قريبه ليا، شغل كانت تعرفني بلي شوية قبيحه. هي قالت لي صارحيني، قالت لي عندك واحد على بها كي باغية تطلقي، ما بيكش راجلك تبدل عليك. قالت لي parce que كاع حملنا جانا، كاع دارونا وكاع حملنا. ايا سليمه، انا مانيش نشوف فيك سليمه، بصح كي راكي تقولي واه واه، راني حافظه les grimaces تاعك، على بالك فاكي. ايا سليمه، من بعد انا تقلقت منها، عاودت رفدت فاليستي رحت عند اختي. اختي هذه مزوجه. ايا رحت عند اختي سليمه، انا اختي هذه شوية cool كي هي كي راجلها. وانا من هذيك القنطه تاع راجلي وكاع غلط غلط. ايوا العب بشويه، ما تخلعينيش، déjà راني خنايده مخطوفه. القلطه اللي قلتيها قولي لنا عليها غير بشويه. اسمعي، القلطه اللي قلتيها قولي لنا عليها غير بشويه، رانا عايين. غادي نقول لك سليمه، غادي نقول لك، هي الغلطة الاولى اللي غلطتها، هضرت غير في التليفون، ça y est، هضرت غير في التليفون مع واحد. اي هاد الواحد كيف حتى عرفته؟ هو ياسير ضحكني وكاع، وانا كنت مقنوطه. اي قال لي من عينيك راكي تباني، parce que انا كنت راكبه موراه ونشوف في المرايه، هو قاعد غير يشوف فيا. حبسي. قال لي stop. انت وهو راكم هنا، ها وياكم application ياسير نساكم، ها راه قابرها غير rétroviseur. زيدي مدام، زيدي. سليمه، خليني نكمل عمري. بلعي اختي، انا نهدر، خليش روحك. على بالي، على بالي. نقول على لك. بالي. صح، هي سليمة قعدت تشوف فيا من rétroviseur. هي قال لي كتباني triste من عينيك. انا حسيتها فهمني، ومن بعد قلت له لا، زعما راني غاية، ما كاين والو. اي ومن بعد قال لي لا، كتباني بلي كي triste. قال لي شوفي، زعما كي انت تضحكي وزعما كتبيني في وجهك وشنو، بصح من عينيك انا نعرف. قال لي من داخل راكي triste. اي قال لي شكاين. انا سليمة ما صارحتهش، قلت لها ما كاين والو، غير انا زعما عندي مشاكل في الدار وكاع. ما قلت لهش كاع بلي انا زعما مزوجه وراني في طلاق مع راجلي وكاع. ما صارحتهش. ومن بعد يا انا نخدم في الخياطة وكاع. يا قال لي صح، هو ما حبش يقول ال numéro تاعي direct. قال لي صح، راني باغي نشري قفطان لما الا حبيتي تخلي لي la page تاعك نواسي. وين عارف بلي تبيعي القفطان؟ انا قلت لها نخدم في الخياطه. psychologue. معاه. حميده ياسير psychologue. ياسير بافياس هذا راني جايتك اختي، راني جايتك. هي صح عطيتها numéro كاع. انا شادرت، انا زعما نقول كلمة ماشي مليحة ولا لا؟ قوليها بالهضره تاع زبيده. ما نعرفش. عاد قوليها لي، زعما ترجميها لي. انا سبعة هي انا انا 97. قاف قاف تي قاف. واه واه، يمين انا قاف شادرت، انا جاتني طايحة نعيط له direct. انا غير نزلت من الطوموبيل، عيطت، من بعد قلت لها لا لا غلطت، عيطت لاختي باه تفتح لي الباب. باش تعرفي لا ال numéro تاعه ولا لا. واه. تي روحك كان عينك. واه، ومن بعد فات لي شي شباب سليمه. يا ربي اسمح لي. عرفتها عرفتها، انا باغي نسقسيك على بوك. لا لا، شباب سليمه، شباب عينيه سروقه ورابط شعرها هكا بالشوشو من اللور واللحيه، ما نحكيلكش سليمه. انت متزوجة مرت راجل. سكتي سليمه، داك الوقت راني جاياتك غادي نشوكيك، هذاك الوقت راني نهضر ماشي دروك. شحال عندها؟ عندها في الصيف سليم، ما عندهاش بزاف، واحد في الصيف في juillet، نشفى لها اصلا في السيمانة تاع l'anniversaire تاعي. ايا سليمه، من بعد هبطت من عندها، رحت للدار، صاي ما كاين والو. في الليل عيط لي، في الليل عيط لي، قصرنا، طايح لي عقليتي، زعما راني نهضر زعما في هذاك الوقت مين كنت ماشي مليحة وكاع، كسرنا وكاع، لحقت 6 تاع الصباح وحنا نهضروا في التليفون. ايام بعد قلت لها تعرف شرا في خاطري، كنت مغمومه مغمومه مغمومه، قلت لها راني حابة نروح للبحر. قال لي صاي ما كاش مشكل راني جاي. قلت له هاي 6 تاع الصباح مالك؟ روحوا نعوموا. قال لي راني جاي، قال لي راني جاي. رحنا سليمه، جينا رحنا حبطنا العين بنيان، رحنا البحر، يا نسمي ايام. المهم رحنا البحر، قعدنا سليمة هاك ما ديرهاليش والو. دخلنا للبحر قاعدين نقصروا نضحكوا، تعرفي جبنا 11 وحنا في البحر. تاع الليل؟ لا، 11 تاع النهار، كيف ما كنتش راكده كاع الليل سليمة. 6. عييت واه هي. راكم تبكروا، تحسبيها كي راح تفوتي examen. واه. لا. هي. بطلوا صايرة يديروا rendez-vous 6 تاع الصباح شيرات، شتو هيا مدام زيدي. هي سليمة. قعدي هنا. بعد شانقلة. من بعد يا سليمة، من بعد صاي طحنا على عقلية بعضانا. انا شفتها كيفاه كان يعاملني نيشان وكاع، لحقت l'anniversaire تاعي سليمة. سليمة هذيك السمانة تاع l'anniversaire تاعي، لحقت l'anniversaire تاعي، انا كاذبة عليه الراجل هذا، انا كاذبة عليه، ما عطيتها اسمي الحقاني، ما عطيتها l'âge تاعي الحقاني. انا عندي 24 ans، فهمتيني؟ انا عندي 24 ans، ايا قلت له عندي 19 ans، راني حندير 20 ans، فهمتي؟ يا هو شادر مي شافني triste. خاش نص عمر نص نيكا انتيا. شوالي. قمله قمله ودايره في. يا ودي ماشي غير دايرات في. قنصي قنصي، 24 عندك 20 ans. هيا. صح، كذبت عليه même في l'âge تاعي، في عمري، في كل حاجة كذب عليه. ايا وراجلي من الجهة اللي مليح ما حوس عليا، ما عيط لي ما والو، وقعدت يعيط لي، قال لي عيط لي خطره، قال لي ما تحقك تهضري معايا ونهضر معاك، نبعث لك الورق تاع الطلاق وصاي. بيناتنا الشرع. عندك البزو؟ عندي واحد واه. يا رسول الله. صح يا سليمه، صاي قال لي نبعث لك ورق تاع الطلاق وصاي. انا شوفي مين لقيت هذاك منا، شغل ما برونشيتش راجلي، شغل وليت انا بروحي بديت نحوس عليها، قلت هاي هو ولا داير عليا وكاع، صاي بحر عليه. وتعرفي وانا راجلي بغيته سليمه، راجلي عرفته كان عندي 17، عرفته غير هو، شغل هو فتح لي عيني، هو شحال من حاجة، فهمتيني؟ شغل بغيته، يعني هذوك الدموع ما نعرف كاع كي صرا، شغل هو انقلب وانا انقلبت. ايا ما حوش نفهم عليك، قال كنطلقك كنطلقك وصاي، ديري زعما دير كيما حبيت. ايا من بعد انا دارنا يقولوا لي نعلي الشيطان، عاودي روحي عاودي روحي. سليمة نقول لك حاجة، يا ربي اسمح لي سليمه، دارنا قعدوا يقولوا لي صلي، معليش صلي صلاة استخاره، تامنيني بيني وبين روحي قعدت نقول لو كان اني خايفة نصلي صلاة استخاره ونعاود نولي له، اني خايفة نقرب ربي ندعي له يرجعني ليه، امني ولا ما صليتيش؟ غير صلاتي قطعتها، صلاتي قطعتها. ايه قطعتيها 6 تاع الصباح، ما تنوضيش تصلي الفجر بصح حتى وديري rendez-vous في البحر. انا ايوا قلت لك وليت قح. هي سليمه، ومن بعد هذاك السيد الياسير. شغل تقربت ليه لواحد le point تقدريش t'imaginer سليم، قربت ليه ما تقدريش t'imaginer. ايا هو شادر l'anniversaire تاعي، وثاني عرضني زعما عليه عشا وكاع. من بعد قلت له زعما انا ما نقدرش نجي في الليل، ما كاش كيفاش، ما كاش وين. ومن بعد كيفاه ندير؟ نعاود ندخل لدار اختي في الليل وراجل رحتي بتي؟ واش نقول؟ رحتي بتي؟ سكتي سليمة اللي ليلى جاية. ليلتو، انا نبغي ليلى ليلتو. ها قولي لي باش نغنيها. خلي نكمل لك، وكي نحكوا ليها نغنوا كيف كيف. واه، كيف كيف. أيا. كيف كيف. واه. العود. غنوا انا وياك. سلام الله. سليمة سليمه. ومن بعد وزيد رحت، قال لي صح، قال لي ما تقدريش تجي عندي زعما نجوزو l'anniversaire كيف كيف. ومن بعد واسي ومن بعد زعما شوفي كش وحده صاحبتك راح يبتعدها. قلت له ما عنديش صحابات، انا صحابات داروني كان عندي 14 صاي قطعتهم. ايا قلت له ما عنديش صحابات، عندي اختي دوك نهضر معاها. انا قلت لك من الاول بلي عندي اختي شوية cool هي وراجلها. هيا هضرت معاها، قلت لها زعما انا اختي هذه كانت، انا اختي هذه 97 هي تاني. هي سليمه، حكمتها وحكيت لها وكذا وكذا وكذا. هي اختي زعما شافتني هكاك مغبونه، نرقد نبكي ونوض نبكي وكاع. شافتك بلي كان خاصك الوانطاج، كيف اختك توانطي وانتي لا. سليمه. كان عندك ال manque. سليمه. واه. لا سليمه، حلفك بربي ما وانطيتش، والله وراس ولدي والله ما وانطيت. ني جايتك في الهضره. اي انا عليه ما وانطيتش، راح نقول لك انا في الحق ما نكذبش على اختي، انا في ذاك le moment صح كان خاصني، بصح ما قدرتش نديرها parce que انا راني كاذبة عليه. صافي هو داير في راسه بلي انا vierge، صافي ما قدرتش ندير معاه عفسه كيما هادي. تغاشيتي سليمه؟ هيا vierge تي واه هيا. شفتي، كنت غير نحلم، كنت غير نوز عليه. يا سليمه يا سليمه. من بعد واش درت؟ تفاهمت مع اختي وكاع، ورحت دار لي l'anniversaire كلبه زعما غير انا وياه. دار لي l'anniversaire، جاب لي pâtisserie، جاب لي الورد، جاب لي cadeau، جاب لي. ايا وبعد طلعت معاه للدار سليمه، طلعت معاه للدار، ما صرا والو la vérité، بصح عاوتاني ما صرا والو، حبسي. واه سليمه، هذه الخطرة الاولى اللي نقول لك تاع l'anniversaire اصلا. جماعة تكذب، كذابه جماعه، هدايا تحت. لا غادي غادي ما ديروش عليها صايك. شو انا مأمنينك، انا مأمنينك، انا مأمنينك. سليمة سليمه، وراس وليدي اختي. ما تحلفي ولدك، حلفي غير براسك نحل جدك، روحي. والله يا سليمه. صح. صح، قلت لك سليمه، هذاك النهار الاولاني اللي طلعت معاه للدار، هذاك النهار الخطرة الاولى درنا l'anniversaire كاع، طلعنا للدار صح ما صرا والو. بصح سليمه، شتي في الليل كاع بدنا سهرانين نقصرو كاع، شغل كي شفت المعاملة تاعو كاع وشفتو باللي زعما ما دناش ليا، ما demandاش مني حاجة ماشي مليحة وكاع، كي شغل ما بايشوش، حسيت قلت صافي هذا مسكين راهو sérieux معايا، فهمتي؟ يا هاتني عمري. طلع علينا النهار وحنا نايضين زعما غير نقصرو كاع، طلع علينا النهار ومن بعد كشغل انا غاطني عمري، كشغل فطنت، كشغل جاتني ما باليش كيفاش جاتني لحظة ادراك، قاعدة غير نبكي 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 سليمه، وهو يقول لا، هذيك ماشي لحظة ادراك، هذاك مفعول صاروخ. لا سليمه، لا خاطيني، كي انا كي هو الحق تاع ربي، لا لا سليمه. ديروا غير. أي سليمه، قاعدة غير نبكي، قاعدة غير نبكي نبكي نبكي، ومن بعد كشغل غاضتني عمري. اي سليمه، من بعد هو قاعد يقول لي واش بيكي وكاع، انا déclarيت له، بصح شنو déclarيت له؟ بكذبه واحدة اخرى. قلت انا كنت مزوجه من قبل، كنت مزوجه من قبل وطلقت. انت مشي déclarيتي له باش تحكي له مسكين، déclarيتي له باش يحوي، قصدي باش يفعل فيك، باش. لا سليمة هكاك، لا لا سليمة هكاك. انت مقدمه، انت مقدمه، قلتي لها l'autoroute l'autoroute. لا سليمه، هكاك وما صرا والو النهار الاول. يا ودي هذا العاد 106 وكان كنتي بيت. سليمه، ومن بعد النهار الاولاني جا ما كاين والو. هاي شاشة اللي راكم انا انت وهو وهو، وفي نظرك ها انت راقد مع وحده وتقول لك انا مطلقه divorcée وتقول لك عندي l'autoroute، ما تفعل فيها والو. قولوا لي الصح، انا نبغي ندوخ، déjà راني دايخه ما استوعبتهاش. هيا روحي. صحة سليمة. واه. ومن بعد كاش من بعد معها. جازت هذيك الحلقة الأولى كما قالها واحد، جازت على خير، ما صرا والو بيناتنا. أيا كانت كاينة سبة واحدة أخرى تاني تاع راجلي، عيط لي قال لي زعما parce que أنا عيطت لماما، عيطت لها وقلت لها شوفي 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 شوفي، واو يقول لي نبعث لك الوراق وما باليش وشنو، خلاص وصاي. انا تقلقت parce que علاه هذاك السيد اللي كنت نهضر معاه كان حاب يتزوج، فهمتي؟ ايا انا قلت يا الرباني، انا دارنا ما على بالهمش، وانا الراجل مازال ما طلقتش معاه، كيف يجي يخطبني وانا مازالني مزوجه؟ صافي كنت حابة نزرب اللي كيدي هذاك باه يجي هذاك يخطب سليمه. يا عدالة قلوة direct من الحزايده للزايده. direct. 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 شله وبناه. جايتك على سليمه. دوك شوفي شوفي سليمه، دوك كي نكمل لك ونعطي لك واحد السبه تعرفي على هاد الحكاية كاع كانت صاريه. ومن بعد سليمة لا علينا، جازت ما كاين والو، خلاص هدرت مع عيط لي على هدرتي مع ماما وكذا وكذا وكذا، جازت الحكاية صاي ما كاين والو. انايا تبرست نبكي ونبكي ونقعيتك، قال لي نجي نديك نهضر مع هذاك تاع الياسر، قال لي نجي نديك، قلت له إيه، زعما انا اصلا انا بروحي راني محتاجه باش تجي تديني. جداني رحنا خرجنا سليمة، درنا كدايا، لحقت 11 تاع الليل، طلعت معاه للدار وكدا وكدا، كي على بالكي ها صاي ليلة ليلتو. ايوا دارها ليلة ليلتو ولا ماشي ليلتو؟ ماتشي ماتشي. واه سليمة واه. ليلتو ليلتو حتى اللغلوغ. واه سليمة، من 6 تاع الصباح ل9 تاع النهار. اه رسول الله، كان متعطش ولقى الواد. ربي. يا سليمة بعد صاي فاتت عندك فاتت problème. هذاك النهار. حافظه الوقت chronologique، عندك علم، عندك علاقة مع علم الاجرام، parce que حنا في علم الاجرام نركزوا بزاف على الوقت. هاكي حافظه الوقت، نرندفت 6 تاع الصباح ونقيت من كاينين 6 des تاع trucs، كاينين سليمه، سليمة كاينين des trucs زعما هكذا كي يصراو لي نشفى على الاخر تاعهم، نشفى على الساعة تاعهم. صح سليمه، جازت هي جازت موراها يامات هكذايا، راجلي عيط لي على 4 تاع الصباح. مسكين. عيط لي واش يقول لي؟ وجدي روحك وجدي كاباتك وجدي فاليزاتك نجي ندي. شم ريحه خوه العطايا اللي يجيب لها الحب الاحمر، هذا وين تكاكا تديتيه حتى القلب اللي يجيب لها الحب الاحمر. ايا انايا قلت لها ما نجيش. واش دار سليمه؟ كوبا هذيك دقيقة كي قعدت خشنا راسي، ما نجيش ما نجيش، طلقني طلقني ما نجيش. خدوه من داك جا direct كارا عند اختي، دق دق، قال لها عيطي لها، قال لي لبسي حوايجك مشي دوك تجي معايا. انا ماشي باغية تاع سليمه، ما كرهته. Et pourtant هذا الانسان تعرفي، قلت لك ملي كان عندي 17 سنة نبغيه، زعما ما كاش كيفاه. اي رفدت، وفي هذاك الوقت نعطيك معلومة سليمة وسبيني عليها. وفي هذيك ال période كاع اللي كنت فيها مدابزه مع راجلي، وليدي ما كنتش نحمله، وليدي ما كنتش رافداته، وليدي عنده عامين. ما قاف كنتش مدام رافداته. قاف pro max، راي كان ما تالف. نبدله. اسمعيني. ما اسمعيني. نبدله. رايك كان تالف، رايك كان باغي الذابه، كنتي تالفه، عقلك كان مودر، كنتي باغية تعيشي retour d'âge، ما لا عشتيش سليمة لا. المراهقه. سليمة لا سليمه، شوفي عشت العشق المراهقة واعر، تاعي، ما العشق نكذبش واعر. عليك. لا سليمة طايره ماشي طايره عشت انت عمري. طايبه طايبه، عشتي المراهقة على un fois deux اس اثنين. لا عمريني جايتك دوك تفهمي شكاي دوك روحي، روحي. تفهمي شكاي. ما ما كاش حبيتش ما مبرر. حبيتش نسبق لك الاحداث. صح ما غير حبيتش روحي روحي نسبق لك سكتي الأحداث. من دابا تخلعيني في la fin، روحي روحي. صح سليمة، ومن بعدا ايا كي شفتو جا هكداك ومشيت دوك قدامي وقاعديك بس حوايجي ورحت معاه، صاي ما كاين والو. كي رحت معاه سليمة رحتي معاه للدار؟ انا راجل انا ايه، واش درت؟ واه. بلوكيت هذاك الراجل، بلوكيته. ياسين، صاي صاي. بلوكيته واه. وهنا تنتهي بلوكيته. مهمتكم السرية الوانطيه. يا ودي سكتي سليمه، ماشي كيما هكا. باش في بلوكيته قلعت كلشي صاي. وشنو زعما الصلاة قلت زعما كيفاه ندير زعما باش ربي يغفر لي، كيف غادي ندير انا واش درت في عمري؟ بصح وشنو كاين حاجة من الداخل تقول لي لا كي غلطه، زعما ما تصليش. تكون ما توليش مع راجلك. الشيطان هذا كان اقوى، العرق يجي ما يولع. توليش مع راجلك. واه. ومن بعد سليمة راجلي انايا نحكي لك زعما côté تاع avantage معاه، صح. جينا الفايدة. انا راجلي ملي تزوجت مع déjà قبل ما نتزوجو زعما انا وياه حاميين على بعضنا، زعما ما نقدروش زعما ديك تاع ليلة نفوتوها بلا والو، فهمتي؟ زعما même انا من النوع زعما اللي مقلشاته، فهمتيني؟ زعما نلبس، ندير السهرات، et pourtant ساكنة زعما مع ناس داري، بصح ندير السهرات، ندير القعدات، زعما مقلشاته كاع شي كاين، الماساج، الدوش، وندخلو ندوشو في الدوش بالتخبيه، زعما في الليل كيرقدو كاع زعما وكاع ندخلو ندوشو بالتخبيه كيف كيف، ماشي زعما والو. هو ما سامح فيا من هاد ال côté، انا سامحه فيه. mais سليمة كي عاود رجعت ما قدرتش، ما باش باردة من جهته وعايفاته، ما تقدريش t'imaginer، فهمتي؟ زعما عايفاته ما تقدريش t'imaginer. انا زعما قلت مع راسي بالك parce que سييت مع هذاك. جيفه. استغفر الله، زعما انا قلت parce que سييت مع هذاك وما باليش وشنو. بعد قلت لا، انا بصح انا راجلي خير منه، هو زعما صح شباب، بس انا راجلي شباب عليه، بدراهمو عليه، قايمني عليه، ما في l'avantage خير منه في كل حاجه. زعما وشنو شبيه شكاين. ايا قعدت سليمة 10 ايام معاه في الدار، 10 ايام، 10 ايام والو، باردة برود ما تقدريش t'imaginer. رفدت روحي قلت له ما قدرتش نشفى. عيطت لها لاختي على 3 تاع الصباح، قاعدة مع راسي سليمه، مهبوله مهبوله، قاعدة زعما قاعدة غير نبكي نبكي نبكي، وماشي فاهمه روحي، ماشي فاهمه. نقول يا ربي وشنو هذا اللي يجوز عليا؟ ونوض سليمه، نوض ندخل للدوش ندوش ونتوضا، نلحق للصلايه، ما نصليش سليمه، ما نعرفش طريق ربي وين جايه. نقدر الصلاة ما قدرتش نصليها والو. من بعد عيطت لها لاختي قلت لها شوفي راني حاسه هكا، راني حاسه هكا، راني حاسه هكا، مانيش قادره، راني حابة نقتل روحي، حابة نضرب روحي، مانيش فاهمه روحي، يا ناس فهموني وش بيا. نوضتو رحت لدارنا، صاي ما قدرتش سليمه، رحت لدارنا قعدت هكذا يا يامات. هذاك الانسان عاود عيط لها لاختي، parce que هو انا قلت لك بلي كاذبة عليه وكاع، عاود عيط لها لاختي قال لها فلانه باسمي تاع الكذب.